وبعد آلاف السنين بيولد طفل بعائلة مسيحية، ولكن بعد ما يولد الطفل بيقرر الأب إنه هو يدخل الإسلام. ولما بيكبر الطفل بيكبر الطفل مثله مثل أي مسلم بشكل كتير طبيعي، ولكن لما بيكتشف الطفل بعدين إنه أهله كانوا مسيحية بعدين دخلوا الإسلام، بتصير عند الطفل في أسئلة كتير غريبة، وكأنه في جزء بهذا الطفل حابب يرجع للمسيحية، فبيصير يسأل أسئلة كتير غريبة لأهله. وهون الأب بيكتشف أنه الابن صار يسأل أسئلة كتير خطيرة، ومن هالأسئلة هي أسئلة فلسفية ووجودية. فالعائلة كلها بتصير بتنفر من هذا الولد، والكل بيصيروا يتجنبوه، وخاصة إذا كان الحديث فكري أو ديني. ولكن قبل ما يلحق أنيس اللي هو بطل حلقتنا لليوم لحتى هو يصير بالغ راشد، بتصير الحرب السورية وبيضطر هو وعائلته ينزحوا لدولة مجاورة. وهنيك ببلش أنيس يشتغل أي شغل بيطلع قدامه لحتى هو يعيل أهله ويجيب مصاري للبيت. ولأنه أنيس بحسب نظرة والده.